القصة هي قصة 3 أصدقاء، وهدول الأصدقاء مثل الأخوة. شفتك وكشفتك وعرفتك. شفتك. رح مين هو؟ مين هو؟ والله ما بعرف، واحد قال لي شفتك. هذا عم يخرف. ما عم بخرف، في واحد قال لي شفتك شفتك. رح مين هو؟ ما بعرف، في واحد قال لي شفتك. يمكن هذا عم يخرف او حلمان كابوس. هدول 3 أصدقاء ساكنين بأوروبا بالسويد، ومستأجرين بيت على قدهم، ولكن ما عندهم أي شي لياكلوه ويشربوه. والمصيبة مو هون، المصيبة إنهم بيشتغلوا حرامية لحتى يعيشوا. إيه يلا خلص، أكيد بكرة الساعة 8 رح ننتهي. okay bye bye. ألو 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 بابا، ألو ألو بابا، صار لك شي؟ تليفوني. هذا الأكل اللي حصلناه اليوم. وليش أنت مين؟ أنا عرفتك. شو عرفت؟ لك أنا عرفتك، أنا لك شو عرفت؟ شو عرفت؟ لك عرفتك، عرفتك. شو عرفتك؟ أنا كشفتك. لك شو كشفت؟ لك شو كشفت؟ خلاص. لك شو كشفت؟ خلاص خلاص. أنا شو سويت لحتى تكشف؟ خلاص أنا اسمي شفتك، وأنت اسمك كشفتك، وأنت اسمك عرفتك. اتفقنا؟ اتفقنا. تسموا بالله. يلا بسم الله. في شنكليش؟ رح ارجع عن بيت ابو العز عند سوريا كل شنكليش. بدك شنكليش؟ بدك شنكليش؟ لك نحن مثل لحتى جينا لهون. قوموا خلينا نروح على البيت. يا قوموا يلا. لك نسيتوا الكيس، نسيتوا الكيس. وين وين؟ كان بدك شنكليش، بدك وجع بطنك. لأنه نحن جايين في سوريا. لا لأنه نحن جايين في سوريا لحتى ناكل شنكليش. مو يا شباب، امبارحة اللي طلعت لكم على محل. محل شو؟ محل شو؟ يلا يا شباب فوتوا خلينا ننام. يلا عشان بكره بكره عنا فئة بكير. ماشي؟ يلا فوتوا تسطحوا. يلا يلا نعسان يا شباب. يلا اشلحوا جواكيتكم. زتوهم بالخزانة. والله ضايع يا شباب، والله ما عم بعرف حالي، لازم انام كثير. يلا شباب روحي. صباح الخير. صباح الخير. لا تنسوا بكره الساعة 9 الصبح. أحلام سعيدة. okay أحلام سعيدة. والله بدي شنكليش، والله بدي شنكليش، والله بدي. نعم ينعنك شنكليش بالدقاق. نعم نعم. أحلام سعيدة. أحلام سعيدة، أحلام سعيدة. صباح الخير. إن شاء الله نحلم بحلم الشنكليش منك يا الله، يسرنا. آمين. شوي فرشة مريحة. والله الشنكليش طيب. شنكليش شنكليش. شو بك؟ شو بك؟ شو بك؟ شنكليش شنكليش شنكليش. انا بدي شنكليش. شنكليش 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 شنكليش. يلا قوموا، صارت الساعة 9، قوموا يلا. يلا عرفتك، نحن جاهزين كمان. okay انا جاهز كمان. شفتك عرفتك، هذول كنا البسكليتات، صاحبهم ابو المحل، بس بضل حاط حارس عليهم. فرصتنا هي فرصة الغداء، لازم نسرقهم. يا شباب امبارحة اللي قلت لكم على محل. محل شو؟ محل شو؟ محل شو؟ محل ايش؟ نسوي بسكليتات. والله شو بدنا نسوي بسكليتات؟ شو بدنا نسوي بسكليتات؟ بس رحنا على مكان بعيد نسرق، نسوق نستفاد منهم. لا لا يا زلمة، مو ظابطة يا زلمة، مو ظابطة. كنا نشتري نبيعهم. طب كم اشترينا نجيب؟ 3 4. لا ما نحن 3 عدنا، شو نسوق الرابع؟ طيب ماشي خيو، ان شاء الله بنشوف بكره، بنشوف ان شاء الله. طب والله مش 20 ليش؟ يا زلمة. طيب والله انا كمان نسوي اكثر من غير جبطنا فاضي. روح من وين انت؟ في عليهم مقفول شيء؟ لا. طب شلون، شلون نسرقهم والحارس يكون واقف على البسكليتات؟ عم يقولوا بفرصة الغداء لازم نسرقها. مزبوط. فهمتوا علي؟ أبو هالمرة رح أقطر الحارس. قولوا يا رب. كل واحد يستلم محله، بس تسمعوا باسمي ببلش. بس نسمع صوت اسمك. ايه. okay هلا كل واحد ياخذ طب هلا، نقطة. طب هلا ايمتى يفوت هو على الغداء؟ بس هلا صارت حوالي الساعة 12، اكيد على الساعة 12:30 وحدة بيفوت على الغداء. بعد جاهزين؟ ربع ساعة لازم، وهو بعد ربع ساعة هو يكون فايت، نحن لازم نكون مستعدين. okay يلا بلشوا. يلا كل واحد ياخذ موقعه. يلا واحد ياخذ موقعه. لك العمى هذول شو عم يسووا هون؟ شو تقول لو نفترق، شو تقول لو ننجمع. قد هوا تخلين، شو تقول لو نفترق، شو شفتك؟ مين شافني؟ لك عتصير بسكليتة. نجحت العملية. لاي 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 لا لا لاي لا لا لاي لا لا لاي لا لا لاي لاي لا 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 لاي لا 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 لا. والله بكره مع المشكلة تذبحني يا الله، سرقوني بسكليتات. واخيرا الحمد لله وصلنا بخير وسلامة. إذا على ربك ما يكون في كاميرات مشان ما يشوفونا. لا لا ان شاء الله ما يشوفونا. يا اخ يا اخ. شفتك سمعان مثل ما انا سمعان صوت سيارة بوليس. لا لا اي والله اي والله اي والله، اطلع اطلع اطلع، راح اخبر عرفتك، راح اخبر عرفتك. اي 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 والله يا ابني الله يا ابني الله يلا يا ابني. okay شكرا لك، الف حمد وشكر لك يا ربي. عرفتك عرفتك، كشفتك وين على الدرج ورجل انجرحت. يا بتلحق يا ما بتلحق. شو؟ يا لطيف.